تمناهم جهالين شيعوا حبل السنية ما جبرت تسني يصير وهو ما جبرها تصير شيعية. كان العارض الصوبين وهم اللي صاروا ضحية عمي حياته وقلهم اش ما رفضوا وانا يزود حنين وهي تستاهل الحنية. حبهم لو كذب ما طال بس هم فرد ريال حب من صدق معروف تلقى سال راعية وخطبها أكثر من 20 مرة ورفضوا وظل مصر عالهي وقالهم اش ما رفضوا يزود حنين وهي تستاهل الحنية. يقلها يقلها بشيلة لو شفتك صلب وتبيد رجلي وهي تقول له موت عليك من تلبس البيرية. وحبهم لو كذب ما طال بس هم فرد رية راية شر علب ذول راية شر علب ذول خلصت